الله يرضي على الله ديالهم، وتهلاو في عيالاتكم، الله يرضي عليكم. ما فين عايشين حنا وقانعين، والله الا قانعين، والله العظيم. المويحين، سي المويحين كي داير؟ الموحيل ديال بكري، ديال الزكرور. ها الحمار فينا هو؟ بلاتي فاطمه نوريهم الحمار. سي الحمار فينا هو؟ هذا هو الحمار، هذا هو باش كنصوروا طريف ديال الخبز وقانعين، والله الا بخير وعلى خير، والله العظيم. الانسان يصبر ماشي هي الفلوس هي كل شيء ولا الدنيا ولا كل شيء فايت، والله العظيم اخوتي كل شيء فايت، والله العظيم ما يبقى وجه الله تعالى. الماكينه قرصتني. ايه واش غدير؟ ويا تقول لكم شي كلمه، سكتي هذيك الماكينه وقول لهم شي كلمه العيالات. نقول لكم ان شاء الله تهلا في رجالكم، تهلا في ولادكم. عرفتي فين عايشه؟ على قد الحال، عايشين بخير وعلى خير، الحمد لله. هادشي اللي كاين اخوتي. ايوا هذاك الشيء اللي قالت لكم. وانتم الرجاله تهلاو في عيالاتكم، الله يرضي عليكم. واش مناكرين؟ ما خلاتيش نمشي نحسن هاد الحلاق، قالت لي تجيب لي كورونا. والله العظيم اخوتي قلت لها واخا حسني لي انت نيت، والله العظيم خايفه على وليداتها وخايفه على وليداتها هما هنايا. والحمد لله كما كتشوفوا الدجيج هو هذا، هذا هو. تنفطروا بدوك البيضات مع الصباح مسلوقين، بيضات مسلوقين كما كتشوفوا. الدجاج مات فينا، الدجاج فينا واش فيه؟ هذا هو الدجاج فينا هو، دجيجات. الحمد لله الحمد لله، اللهم لك الحمد. وتهلاو في عيالاتكم، الله يرضي عليكم. وصي العيالات تيقول لهم يطلاو، واش مخاصمين ما بقاوش مناقرين. هضري معاهم وقول لهم شي كلمه، سكتي الماكينه. بلا ما يتهلا في رجالهم، يتهلا بعضياتهم، ما يبقاش يتناقروا بعضياتهم، اللي طالع واحد يهبط واحد. هادشي اللي كاين اخوتي، تهلا في بعضياتكم، تهلا في رجالكم، تهلا في عيالاتكم. واش فيك؟ الله يرضي عليها مسكينه، الله يرضي عليها، والله يرضي عليكم حتى نتوما. يا ساكنه في العروبيه هنا، ساكنه في العروبيه كما كتشوفوا. العشيشه فينا هي، حمير ها هو فينا هو، تجيز حداه ثمانية كياكل. العشيشه هي هادي فينا هي، مويحيل هو فينا هو. سير الحمد لله، اللهم لك الحمد. الناس ديال العروبيه هما هادو، والحمد لله. عجبكم هاد الفيديو بارطاجوه، الله يجازيكم بخير. وتحيه ديالي لكم والتحيه للشعب المغربي كامل من طنجة للقويرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكنصح الشباب يتزوجوا، احنا قانعين، اللهم لك الحمد. ها انت. ايه كما كتشوفوا الوليدات كلشي باين لكم، كلشي تتشوفوه. اما الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذا مكان وتبارك الله عليكم. ايه بالنسبه لي بغى يهضر معنا وداك الشيء وبغى يتواصل معنا، النمره غادي تلقاوها كاتبها في التليفون، النمره ديالي بغى يتواصل معايا وداك الشيء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بارك الله عليكم. شي كلمه اخيره قولها للناس. الا كاين شي شلحات عارفين يبارطاجيو ولا شي وحده الشلوح يبارطاجي، الحمد لله. هادشي اللي غنقول لكم، انا شلحه. هضري معاهم الشلحه. الا كاين شي وحده كتشوفي هضري بالشلحه، بالشلحه. اريت مني غمس الفيسبوك ولا بارطاجي. هضري بالشلحه، زيدي هضري بالشلحه، عطيهم الشلحه وسكتي الماكينه. هادشي اللي كاين اختي، اللي غيتزرد في التليفون ولا بارطاجي. الا بغيتي تتصلي معايا مرحبا بكم، مرحبا بكم. السلام عليكم. يا ما كتشوفوا الشلح، الشلحه وعربيه عفوا، هي شلحه وانا عربي، والحمد لله، اللهم لك الحمد. الله تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله. وخلاها تكمل لي الحسانه ديالي. وكي جاتكم حسانه؟ مزيانه مزيانه. يلا تبارك الله عليكم.